طريقه جديدة باش تحضروا بها الزبدة البلدية، اول مرة تشوفوها معنا في هذا الفيديو. غادي ناخذوا اللبن يا اما دق الزهرة ولا دالدي، انا كيعجبني هذا، والزبده يعني على حسب الرغبة. نرقدوا الزبدة في ديك اللبن، يعني في النص ديال الكاس على حسب الزبدة اللي عندك والقياس. المهم ترقدها في اللبن وتخليها حتى دوز نهار كامل وهي تما تعجنها مزيان وتضيف لها وتصفيها من ديك اللبينه. من بعد نقول لكم اللبن شنو تعملوا بها، وترجعوا تضيفوا لها الملحة وتخلطوها مزيان. هذه الزبيده كتجي لذيذة وسهلة وكتاخذ معنا ديك المذاق ديال اللبن. وديك اللبن اللي بقى لنا غادي نخبعوه، انا كنعدل به نعجن به الحرشه، اولا تقدروا تعجنوا به العجينة ديال البيتزا اولا حتى البطبوط، يعني ما غادي يضيع شي. انا هنا عملت غير 4 كيلو ديال الزبدة جاني في هذه القريعه هذه، هي ما غادي تطولش بزاف.